كاب اف ام الكلمة ليك كلمات مع سفيان الفرحات. ما الذي ترجوه من دنياك لولا الكلمات وتكلم وتألف ولتمد في الكلمات. لليليام هنهارين كثر ظاهره السياحه السياسيه بين الاحزاب. الناس بدلت تحالفاتها، وناس غيرت انتماءاتها، وناس قطعت حبال الود بين حزيباتها، وناس في سوق المزاد العلني الحزبي تعرض في خدماتها، وناس دخلتها بفليساتها، وناس مكتسحه الساحه بذبذباتها، وناس لعبتها السلطان سليمان، وناس تتنمص كما حريم السلطان، وناس انكشالي اخر ساعه، وناس زاد صنب الاغ. وفي هذا الكل السياسه السياسويه قلبت التوازنات وبدلت المشاميات، واللعبه حيله وتشيتين وتلمس في العينين ولات. ما استغربوش زادا كان يدولوها الخاوة بخوخو وضربان خفيف، ويولي عاد عندنا في المجلس كتلة خالتك لالا وكتلة عمك بلالا وكتلة أمك العزوزة سحارة. فبحيث كما يقول البشبوش يفلك الكريدي السياسي متاع الخاوة الكل ويدخلوا في الروج، ويولي مذاكة شعار الأحزاب الكل سيب خوك ويجر بابا. هذاك حال الساحة السياسية التونسية. كان جابيدهم رامو جماعي يغنيو ليل النهار لليل ياما لليل يا وعشيري بدلني بغيري يا. وتخطيت سنين عثرتها الكلمات كلمات حيوان انت لا تبقاه لولا الكلمات ويموتنا بلا ذكرى وتبقى الكلمات. كلمات مع سفيان بن فرحات. كاب اف ام الكلمه ليك.